مع المناسبة ديال العيد الكبير تيبداو الشهيوات واللهيوات، قلت أرى نختار لكم كلمات وتعابير فرنسية مفتاحية خاصة بمجال الطبخ. بالصحة والراحة. On commence. C'est appétissant. C'est appétissant. هي تيشهي. هاد الماكلة تتشهي. C'est appétissant. جاية من لابيتي. لابيتي وهي الشهية. C'est croustillant. C'est croustillant. هي مقرمش أو مقرمشة. بحيث نقولوا شيبس مقرمشة. تسمع ديك خش خش خش. هي croustillant. C'est croustillant. C'est délicieux. C'est délicieux. هي بنين. ماشي حلو. بنين. C'est délicieux. هاد الكاطو هذا délicieux. بنين. C'est délicieuse. Délicieuse هي بنينة. C'est délicieuse. بنينة. هذه يعني لذيذة. بالعربية تنقولوا لذيذ أو لذيذة. Délicieuse لذيذة. Écœurant. Écœurant تنقولوا مثلا les pâtisseries écœurent. Les pâtisseries écœurent. Écœurant هي تتقهم أو تيقهم. تنقولوا مثلا الحلوى ديال الباتيسري تتقهم. الحلوى ديال لا باتيسري تتقهم. écœur يعني تتوقف على القلب بحيث يقولوا بحال هكا. écœur ou bien écœurant يعني هي تتقهم. écœurant تتقهم. éplucher. éplucher هي تتقشر. تنقولوا هذا اما éplucher ولا peler. هادو ce sont des verbes. éplucher ou bien peler. تنقولوا éplucher les pommes de terre وقشر البطاطا. éplucher. j'épluche هي تنقشر. éplucher هي قشر البطاطا. les pommes de terre. bouillir هي تتسلق و بيان يعني تتسلق. bouillir يعني تتحط شي حاجه في الماء سخون وتطيب. تنقولوا دي بوم دو تير بويي يعني بطاطا مسلوقه. البطاطا مسلوقه هي دي بوم دو تير بويي يعني طايبين في الماء سخون يعني مسلوقين. remuer دابا باش ديك لا مارميت او بيان الطنجره ولا كوكوط تكون شي بعد تكون فيها الماكله وخصك تحركها باش ما تحرقش. remuer la marmite. remuer la marmite هي حرك الطنجره، حرك الكوكوط، حرك الكاميله. الكاميله حتى هي سي ان مو هذا فرونسي لا تتسمى لا كاميل هي الكاميله. remuer يحرك. فريغ هي تيقلي. تنقولوا لا فريتور هما المقليات. اي حاجه تتقلى تتسمى لا فريتور. تنقولوا جو فري وهذا سي ان فيرب. فيرب فريغ. جو فري لي بواسون تنقلي الحوت. جو فري لي بواسون تنقلي الحوت. تنقولوا لا فريتوز هي ديك الاله اللي تنقليو فيها البطاطا مقليه هي لا فريتوز. ميجوطي هي تنطيب على هاد الماكله هادي على عافيه مهيله. ميجوطي يعني هي عافيه مهيله. عافيه مهيله. كاين شي بعض الماكله خصهم يطيبوا على عافيه مهيله. وهاد الفرنسيه دابا اللي تنشوفوها تصلح حتى الناس اللي تيديروا اللي عندهم قنوات ديال الطبخ. يعني تصلح لهم هاد الفرنسيه هادي مثلا باش يكتبوها في العناوين مثلا في باش يزيدوا نسبه ديال المشاهدات يكتبوها مثلا في دوك العناوين ديال لا فيديو او بيان في لا مينياتور يعني يكتبوها يعني غادي تصلح لهم باش يزيدوا عدد المشاهدات. يعني الصراحه انا تعجبني هادشي ديال الطبخ المغربي بزاف. كويغ وهي طيب. لا كويسون هو الطياب. لا كويسون الطياب. كويغ طيب. صالي. صالي يعني هي ملح. نازلت انا اشرح ملح. صالي هي ملح جايه من لو سيل. لو سيل هي الملحه. صالي هي ملح زيد الملحه. صالي. سوبودغي. سوبودغي وهي تيدردر يعني تنقولوا حنايا تندردروا. كاين هذا الشيء ديال السفه ولا هذه تيدردروا عليها شويه ديال القرفه وداك السكر كلاصي تتسمى بالفرنسي سوبودغي. هي تدير داك تدردر. هذا هو الكلمه اللي تنستعملوها حنا بالدارجه هي تيدردر او بيان تدردر. هي سمحوا لي ما نطقش مزيان الراء. سوبودغي وهي دردر صافي. سوبودغي دردر. بوافغي وهي تيبزر تيزيد لابزار. بوافغي ويدير لابزار. دير لابزار مثلا ديك شلاضه البصله والمطيشه وزيد عليها شويه ديال لابزار. بوافغي. بوافغي. لا غوسيت وهي الوصفه. لا غوسيت. لا غوسيت. لي غوسيت وهما الوصفات. الوصفه يعني كيفاش دير الطيب هاد الماكله وهادي تتسمى لا غوسيت. لي زانغريديون هما المقادير.
المقادير وهما شحال خصك دير مثلا من الطحين ومن البيض ومن السكر ومن الملحه باش تصايب بها هاد الكيكه او هادي. هما لي زانغريديون المقادير. طاميزي وهي غربل، تتغربل الطحين دابا خصك تغربلو باش ما يكونش فيه داك الشوائب. طاميزي. لو طامي وهو الغربال. لي بروشيت وهما القطبان. بالنسبه لبولفاف ما عندهمش ما كاينش المقابل ديالو اون فرونسي، تنقولوا بولفاف كوم سا تيكتبوها. يعني وهذه سيت اون غوسيت تيبيكومون ماروكان، يعني هذا واحد الوصفه مغربيه 100% هي بولفاف. لي بوليت دو فيوند وهما الكفته كواري، يعني حنا تنديروها بزاف حنا هنا في المغرب، يعني تنديروا لي بوليت دو فيوند وهي الكفته كواري. لي بوليت هما الكويرات، كواري ديال الكفته. غابي الكلمه مهمه، غابي وهي محكوكه او محكوك. هنا في الفيمينا يعني تنقولوا مثلا ان فرomage غابي، يعني غابي يعني حك واحد الحاجه او واحد داك لو زيست ديال السيترون ديال الحامض. غابي هي محكوكه. تنقولوا دي كاروت غابي، خيزو محكوك. دي كاروت غابي نخلطوه مع داكشي ديال لي سالاد وهذا. لي كاروت وهو خيزو غابي محكوك. تنقولوا كذلك لو فرomage غابي، تنديروا دابا مثلا فوق البيتزا خصنا نديروا لو فرomage غابي. تناخذوا ديك لا بات تنديروا عليها ديك لا صوص طوماط والزيتون ونديروا داك ماشي حاجه ديال الحوت مثلا، وفوق منها تنديروا هاد لو فرomage غابي موتزاريلا ولا المهم. سي سالي هي مالحه، هاد الماكله مالحه. سي سالي مالحه. سي سكري حلوه. سي سكري وهي حلوه، او سي تري سكري حلوه بزاف. سي امير مثلا تنقولوا هي مره او مر، مثلا تنقولوا الزيتون تيكون مر. سي امير. سي ميلو هي معسل او معسله، مثلا تنقولوا حنا داك تنديروا البرقوق معسل، يعني سي ميلو معسل. ياك سي ميلوز وهي معسله تتكون السكر وطايب مزيان وتنديروا عليه البرقوق. او إلي غورمون وكال، تنقولوا إلي غورمون هي وكال تيبغي ياكل بزاف. إلي غورمون. لا غورمانديز وهي الشراهه. لا غورمانديز. لابيتي هي الشهيه كما شفنا قبيله. سي ابيتيسون تيشهي. لابيتي وهي الشهيه، تنقولوا بون ابيتي هي شهيه طيبه. بون ابيتي شهيه طيبه. لو سافرون وهو الزعفران. الزعفران حنا عندنا دابا الماكله بزاف تنطيبوها بهادشي ديال الزعفران، وخصوصا هادشي ديال الدجاج، هادشي ديال اللحم تيزيدوا فيه هاد الشعره او شعيرات ديال الزعفران. يعني وهذه سيت واحد الماده اللي غاليه بزاف. يعني لو سافرون الزعفران. لو رومارين ازير. لو رومارين ما تنستعملوش الصراحه بزاف في الماكله، وتيستعملوه في هادشي ديال لي زانفوزيون، يعني تيشربوه مثلا هو تيصلح لهادشي ديال كذا الهضم وهذا. يعني لو رومارين وهو ازير. اما في الطبخ الفرنسي تيستعملوه حتى في هادشي ديال الطبخ بزاف، تيستعملوه في الطياب ديالهم. يعني لو رومارين وهو ازير. لو تان وهو الزعتر، هذا تنستعملوه. لو تان الزعتر. لو بيمون دو وهي التحميره، ديك الفلفله الحمراء تتسمى لو بيمون دو التحميره. لا لوفور وهي الخميره، تنقولوا لا لوفور شيميك هي الخميره ديال اللي تنشريوها. لا لوفور. لو فينيغر وهو الخل تنديروه مع شلاضه ومع لو فينيغر وهو الخل. لا صوص هي الشرموله. لا صوص. ان برودوي دو تيروار وهي شي حاجه اللي تنقولوا بلديه. ان برودوي دو تيروار شي حاجه بلديه، يعني جايه من الباديه. يعني تنقولوا مثلا هاد بيض بلدي هو سي ان برودوي دو تيروار. لا ماريناد وهي التتبيله بالدارجه ولا بالعربي تيقولوا التتبيله، يعني ديك مجموع التوابل اللي تنزيدوهم في الدجاج ولا في اللحم تتسمى لا ماريناد. لي زيبيس وهما التوابل. دابا لا كويزين ديالنا ماروكان يعني معروفه بالتوابل. لي زيبيس التوابل.
لا كانيل هذه هي القرفه، تنديروها في هادشي ديال السفا وهادشي ديال المهم السفا البرقوق، المهم تدار في بزاف ديال لا كانيل وهي القرفه. لو جينجومبر سكينجبير، لو جينجومبر بالعربيه هادشي نقولوا له الزنجبيل، وي الزنجبيل وهو لو جينجومبر. جو غوت سو طاجين يعني انا تنذوق هذا الطاجين، جو غوت سو طاجين، جو غوت سو طاجين وهي تنذوق ماشي تناكل، جو غوت تنذوق، هي تنذوق اتذوق. سي بون، دابا شي ماكله عجباتك تقول سي بون، زوينه بنينه سي بون، ما عجباتكش تقول سو ني با بون ماشي تلهيه، سني با بون ماشي تلهيه، سني با بون ماشي تلهيه. والصراحه ما الانسان ما خصوش يعيب على حتى ماكله، ما خصوش يعيب عليها. اسيدولي هي محمض او بيان محمضه، داك الطعم تيكون محمض بحال اللي فيه زايد فيه الحامض. مثلا تنقولوا سيت بوم اي اسيدولي، هاد التفاحه محمضه يعني ما حلواش بزاف وماشي يعني محمضه، تتكون محمضه يعني فيها شويه د البنه ديال الحامض. اسيدولي محمضه. فيه لي بزار هي بوافغي، يعني هاد الشراده اللي درتيها راه تري بوافغي يعني فيها لي بزار بزاف. لاي وهو الثوم، لاي وهو الثوم. لي زيرب وهو الربيع بصفه عامه. هما دابا ملي تيقولوا هاد الكلمه دي لي فرونسي لي زيرب يعني تيقصدوا بها كاع لي زيرب، يعني القزبور المعدنوس داك لو تان الزعتر هادو تيتسموا، حنا تنقولوا الربيع تنقولوا خصوصا في هادشي ديال الكرافاس والمعدنوس والقزبور، يعني الربيع يعني لي زيرب هو الربيع. لا كورياندر وهو القزبور، لا كورياندر القزبور. لو بيرسيل وهو المعدنوس، لو بيرسيل. لاغوم هي النكهه، تنقولوا مثلا هذه فيها النكهه ديال اللوز ولا فيها النكهه ديال شي حاجه الفريز او النكهه هي ديك لاغوم تتكون واحد لاغوم يعني شيميك، نكهه يعني اصطناعيه. فوندون هي تيدوب او تدوب، فوندون تيدوب او بيان تدوب. تنقولوا ان غاتو كي فون دون لا بوش، حلوه اللي تدوب في الفم، حلوه تدوب في الفم هي ان غاتو كي فون دون لا بوش، تيدوب في الفم، حلوه تدوب في الفم. تنقولوا غريبه مثلا هشيشه وبنينه وتدوب في الفم. مويلو او بيان مويلوز، واسمع مزيان، مويلو او بيان مويلوز، هشيش، مويلوز هشيشه، مويلو وهي هشيش. تنقولوا غاتو ان غاتو جينواز مويلوز، ان غاتو جينواز مويلوز. تنقولوا ان غاتو جينواز مويلوز يعني هشيش وبيان هشيشه ماشي قاصحه. اون بريوش مويلوز، بريوش هشيشه، اون بريوش مويلوز، اون بريوش مويلوز. بيكون وهي حار، تنقولوا ان بلا بيكون، هاد الماكله او هاد الطبق، هاد الماكله حاره، بيكون حار، البنه ديالها حاره، فيها الفلفله حاره. فاد يعني شي حاجه باسله، ماكله ما عندها حتى بنه، تنقولوا ان بلا فاد، ماكله باسله ما عندها حتى معنى، باسله فاد. فري هي طريه، فري طريه. دي ليغوم فري خضره طريه، دي ليغوم فري خضره طريه.